بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد نبيك وآله وأصحابه أجمعين. فالحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد نبيك وآله وأصحابه أجمعين. فالحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد نبيك وآله وأصحابه أجمعين. فالحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد نبيك وآله وأصحابه أجمعين. فالحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد نبيك وآله وأصحابه أجمعين. فالحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد نبيك وآله وأصحابه أجمعين. فالحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة دائما
دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد نبيك وآله وأصحابه أجمعين. فالحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد نبيك وآله وأصحابه أجمعين. فالحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد نبيك وآله وأصحابه أجمعين. فالحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد نبيك وآله وأصحابه أجمعين. فالحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة دائما وسلم سلاما أبدا على حبيبك وسيد نبيك وآله وأصحابه أجمعين. فالحمد لله رب العالمين.